الماتش دو غالا ما بين لي زيكس جلوار ديال الفوتبول ناسيونال مع دي زيكس جلوار ديال الفوتبول بلج بمناسبه التواجد ديال الاميره استريد هنا في بلدنا مع واحد العدد ديال رجال الاعمال والناس والوزراء فكنظن هذه اول زياره رسميه فبطبيعه الحال هذا الحدث بالنسبه لنا حنا كاملين هنايا للمشاركين ولا الجمهور اللي حاضر هنايا يعني حدث ما نقولش غير عنده اهميه كبيره ما حدث يعني تاريخي وكنتمنى يعني ان شاء الله بحول الله يعني يدوز هاد ليفينمون في متعه عاليه باش كاع الناس حاضرين هنا اللي يمشيو يخرجوا تبقى عند هاد الحدث يبقى في الذاكره ديالهم. سي ان غران اونور pour moi et pour mes coéquipiers de pouvoir jouer un match pareil, surtout devant la princesse Astrid. Et c'est un plaisir pour nous de se rencontrer à nouveau et aussi de rencontrer la légende marocaine à l'autre côté. Bon match! بلا شك فان بادره جد طيبه لانه تواجد ديال الاميره البلجيكيه في المغرب لزياره اقتصاديه جات المناسبه انه باش نكونوا داك اواصي الاخوه بيننا وبين بلجيكا دوله بلجيكا ودرنا واحد المباراه يعني وديه بين القدماء الدوليين المغاربه وكذلك القدماء الدوليين البلجيكيين اللي حاضر هذا الجمهور اللي كتشوف فيه نتمنى ان شاء الله تكون يعني مباراه فيها المتعه وفيها الفرجه الكره القدميه هذه كتعرفك على الناس كتحاول تخليك تربط علاقه قوي بين هاد الناس وتكون انساني اكثر فنتمنى ودوم ان شاء الله سي كلك شوز دو اونيك جو بونس سي اون بون انيشاتيف اوسي بور لي كونيكسيون انتر لا بلجيك لي ماروك سي بيان بور لي اندستريال اي تو ان جورني كومبلي وي اولا فهو شرف كبير لينا نشاركوا بلادنا ونشاركوا الضيف ديالنا اليوم بلجيكا وخصوصا الحضور ديال الاميره فهي كتزيد كتشرفنا حتى حنا في الحضور ديالها في المغرب فكيف قلت لك حنا جينا هنايا باش نديروا واحد العرض ونمتعوا الجمهور اللي هما حاضرين معنا والهدف ديالنا هما نكونوا حاضرين والحمد لله فكيف كشفتوا ان الاطفال ولا الناس اللي كاينه حاضر معنا كلشي ناشط كلشي فرحان C'est vrai que pour nous, ça fait plaisir de retrouver des coéquipiers. Surtout qu'on a évolué avec cette génération-là. Donc pour les jeunes aujourd'hui, de retrouver une ancienne génération et surtout aussi pour avoir une bonne collaboration avec le Maroc. Merci. Encore Boudamala. Je suis là. Aussi. La pression augmente, Kadouri. La cire Kadouri, elle passe. Et Boudamala. Et Boudamala.